اي سوق كل شيء عندنا تلقاه. الطيف ليد لايت كافة منتجات ال اي دي. السرسرية جاوا ووصلوا الأبية والذيب من يجي تطفر الواوية. لك بابا تحشيش السرسارة مو ياها تشان يضبطها دارة. إذا أنت هسا تعلمت أنا سوق برايد مقشمرة. تك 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 شقد يتلون دك تك. إذا أنت بطيار شي ترى أنا طير بك. عندي علولي داي حلو وهكلي وسيلة المطيرتي يشرب بيبسي بالكتلي. لو حششنا تشوش نديل احنا نخلينا الفيل يطير. خلينا الصاحي كبسل وين مكبسل صاحي صاحي. اها اها ألمي دوخي الحارة وما يخبو الجارة. أمي طشارة تخاف من اللي فارة. ايش ليش لا تخبط طيح حلقك شدة في الراسة. هو انت 56 ولا كلو مخفاصة. ايش تحوي لك عالتوقي هو انت اكبر بوخة. ترك الا واحد اسبوعين راسك تظل بدوخة. تذك مصعب تعبو اليوم بتويها علاجة. انا اللي اتعارك وياه شبع خياطات براته. قابل نصم يا الارنب ما سامع بحلولي. هو انت كلك شبرين تتمنى تصير بطولي. يا جمعة شد الموضوع يا شليش اهدى شوية. ارد اشتري ست طيور ومعوز 1100. قلت روحك على الفلفل الاسود. قلت لك اخذ كركم. محتاجه ضروري اريد اسوي فسنجون. زين هاي الخيار ايش تسوي بيها؟ اخوط بيها ما عندي شفشير. درجعها رجعها درجعها بدعت سنين وانا اطيق شفشير. يا معاود تسكت امك قرميده ما تنطشي. كلها تشرب واللي يتدخل اخلي اهله يلموه بعلاقه. كلها تثبت شغله ما تستاهل. ايدك على الدخل بس وداع تزلوف اخويا. اذا سويت حركة ما متفقين عليها احمسك بوحدة طيش. هس اعطيك فلوس. اهدى اهدى عبود ايدك على الكاشير لا تطير. وهنا عندنا واحد صعدت عند الغيرة. عجناي شوف عطوقي هاي بيها فتحتين. اقولك بلا زحمة الطلقي مين تطلع منها لو منها تطلع من الصفحتين. عطوقي هاي اذا حمسك بعد مشو. تدري ليش؟ لان هاي الطلقة تجي بهاي العين وهاي العين فضل بلا عيون. وتعال منين تجيب لك مناظر على قياس وجهك؟ صدق انت ايش قد قياس وجهك؟ 43 لو 42. اسكت لك ما ارد اسمع صوت. وانت لك اعطيني الفلوس يلا. عبود دا اقول لك ما تطي ولا درهم. واذا هو زلمه وجاي يحلف بزلوف اخوه خلي راويني العقربه شو تسوي. اه انت شكلك جسر. جسر ابو الطابقين. أبو الشباب دفضنا نريد نشتري ونطلع. رحمة الوالديك تأخرنا. هسه لو تبوق لو ترمي ترى تضيع الوقت كله. حلو زين كلمة أخيرة قبل لا تموتون. دجاجة مشوية. هاي كلمتين اختاروا وحدة. مو وحدة مالتي وثانية مالتي. لا اثنينكم بوحدة. هذا ظلم بس مو مشكلة. مشوية شنية. الدجاجة غير هي أغم. لا أريد وحدة بس وبيها يعني معنى. مبتدأ لو خبر. مبتدأ. زين مضارع لو مفعول به مجرور. توتو صاير الوقتية وناصبين عليه. لا العفو بس انت بوخة ما عندك شخصية. انا بوخة بسيطة دهاك هاي. اقول لك عطوقي هاي الخرطوشة الروسية. عبيس طلابه انا اعرفك كل زين. انت اكبر بوخه وارتكبت غلطه اكبر من غلطه امك من جارتك. ولك تبوق بمنطقتي ومنين من عبود كاشير صديقي وقدام عيوني وفوقها هالعقربه مالتك حطيتها بوجهي. اليوم اللي خليك تغني يوم باقر صدي العقربه. ولكم سمعوني كل زين هاي منطقتنا واللي يندق بيها يعني يندق بيا واللي يندق بيا مصيره يكون مثل عبيس طلابه. قاعد عتوقي بعد ما اسوي عتوقي عتوقي ابو سلوف. رحت على السوبر ماركت اللي قلت لي عليه
وطلعوا الاثنين عتوقي وسليت، سحلوني وكتلوني وصوروني واخذوا العقربة مالتك. اخوي عبيس وطلابه ينكتل وينسحل وينفضح ويصادرون العقربة مالتي، شكلها يوم القيامة راح تجي من وقعت. الو ولك شوك القندرة، جيب لي الزلم كلها واطلع لي على بيت عتوقي. عزل عزاك عتوقي، وكنت مال طلايب ومشاكل صاير لي سوبرنان. يا خايبتش دخلك بين الحرامي وعبود كاشير، خلي الحرامي خطية يسترزق او عبود كاشير اود ربك يعوضه. يمه اول شي عبود كاشير صديقي واني ما اعرف اصدقائي بهيج مواقف، وشغلة ثانية الحرامي جايبوك بمنطقتي وهذا الشيء ابد ما اقبله. الزغير يقعد راحة، جانك لود فان دام ولك منطقة مسجلة باسمك باسم الخلفاك باسم امك، انت شلك علاقة هي مسربت سرسري لو بس مقضيها طلايب ويا الوادم ومشاكل لا حصر لها. ايه من تصير طلابة ويخابروك العشيرة، انت اول واحد تشيل البرنة ومالتك وتركض ركض للطلابة. تتذكر تتذكر اخر مرة من رحت ودقيتوا بيت هذا اللي مسوي حادث ويا ابن عمك، وطلعت بس امه بالبيت مرة كبيرة ومريضة، وفوقها حضرت جنابك حامس التانكي مالته وبطلقة، والعجوز من الهبطة ماتت وافترت عليك. منو هسه بالمشاكل؟ اني لو انت ما تسكت بالله. عدوقي اطلع يا الصرصر، انت الحشرة تندق بخوي عبيس. اطلع لك بس ودع امك وابوك احتمال كبير بعد ما اشوفهم. اطلع لك جبان، افضل خاتل بالبيت اطلع. والله اليوم انا على شرفكم يا الساخطين وانتكم جايين علي البيت. بسيطة، هدي ابويا هدي هدي لحد يلزمني. عتوقي ابويا اقول لك لا تطلع، ترى يسوون عليك ولية وانت بطرق روحك، موش تقول يما؟ عتوقي خايف ادور روح لك يما، عوفهم خلي يولون الخاطر امك. عتوقي عتكتك دقع دقع اقعد بعد امي، سويت لك محلة بي اللي تحبه، شاشني الغافلة تنبح والكلاب وتسيروا. يمه يمه واخلي من يمه، انتو اكلوا المحلة بي وشوفوا الفيلم مال الاكشن راح يصير. ولك غير يقعد جاك شان بويا، انت بلا شيء وشك مش قانوني، ملامحك كلن غلط، النوب الجماعي يطيحون لك رفس على وشك، تعال لازم تغير البطايق والهويات من جديد. دواخره وينه؟ وين كان ينبح هسه قبل شوية؟ وينه؟ ابوي استطلابه هذا القرد اللي مديد عليك. ايه هو هذا؟ ولك ابو زلوف اسمعني كل زين، وهاي معلومة خليها ترجيها بذنك، الزلوف انقرضت من السبعينات وسوالفك هاي العتيقة هاي من كان ابوي يلبس شارلس. اخذ اخوك الحرامي وربعك العفطية وامشوا من ناية، ما طول عندكم رجلين. يلا يلا اقولكم شباب، انا اشوف ديكور وجهه لازم يتغير لانه حيل ما عاجبني، ما اوصيكم بعد علي. شكلك طفيت، ترى بعدنا ما بدينا. ولكم كافي قعدوا يا ساقطين كلكم علي، ولكم جبناء واليما المخانيف، انتم لو بيكم خير كان قتلتوا بالسرع. الو الو زليت ها عمو خير، لحقونا ولكم عدتوا قد كوموا علي الهتلية. شنو؟ قد جتلوا جتلوا روح ابوي لك ذو سلك مخابيل ذولي ويامل انت القو عطوك ذي تعارك امشي اطلع بسرعة اطلع. الو شلش اطلع لع الشارع انت ودعبول، عطوك ذي تعارك بسرعة. شنو عطوك تعارك؟ تعال بسرعة تعال تعال انا امتى يصير فايبر عارك وهز عين ذولي ويامل انت القو هدقي طول العارك وهز عين عطوك يما. ولك ايش جابك على هالطلايب خايب؟ شوف هاي اخرة الغيرة والشهامة. اسمعني يا ابو زلوف، راح اجيك للمنطقة واحرقها فوق روسكم وقعدك بنص الشارع مثل اخوك واخديك تتوسل، اتذكرها كل زين. و
وانا راح امشي على المثل اللي يقول لا تترك قردا جريحا، راح اخلصك من هاي العيشة. هلا بالولاد، هلا هلا بالزلم الزينة، هاي الفزعة الزينة، سحلوهم بعد رواحتي سحلوهم. خوات ال ويا من دقيتوا ولكم احنا الزرزرية. انت طوار، انت كسور، انت انف واذن وحنجرة، انت روح جلدية، شكلك عدك حساسية. علي علي بطل فليت، هي عطر يا دعبولي. يا قوم انسحال، انسحال، سوف ارد لكم ولو كان هذا اخر عمل في حياتي. هاي مال الشرشبيل، شوف له غيره، يلا اشرد. اذا شفتك هنا ترى ما تلوم الا زلفك، افتهمت؟ ولكم انا بزلوف، اذا الطلابة شافتنا تنهزم وتلوف، هيك يصير بيا. ولكم كلكم عفطية، ما بكم خير، كم واحد سرسري يسوي بينا هيجي، ولكم اذا هم سرسرية احنا حرامية سلابة مجرمين. مو زين طلعنا، كنا سلامات شاب، سمعوني كل زين، هم لعبوا ويا ناس غلط، واللي يلعب بالنور تحرر صبيعة. ولج خاتشية خيب اقومي ناس الكبة بالفرن. يا كبة، يا كبة مزيان، خيب اذا مش دخل نطلع من البيت اتراك احنا راح نصير كبة. بويا بويا بويا، شيل مرتك وركض وطلع برا بسرعة، احترقنا. هاي سوالف ابو زلوف وجماعة العفطية. عزل عزاج طشارة، راح البيت وحمارة، واحترق واحترق نسرارة. بويا بويا، احترق بيتي كله من ورا طرايبك شلش لغام، ولك عزل عزاج. بويا يا شناوة، ابتاه يا شناوة، ابي يا شناوة، بويا بيتك وتعبك وشقاك والغفص الذهب الذي حبست أمي تشارة به الآن يحترق أمام ناظري، فلا أمامي ولا خوالي سوف يعيدون هذا الماضي. دهش اسكت، ثبرتنا بالنوع مالتك. دهش هدي أعصابك، خلي راسك بين يدي. هذول جماعة أبو زلوف وعبيس طلابة طقوا بيتكم بمولوتوف، وهسه خابرني سليتي يقول بيت عتوقي هم احترق، شلون صدفة سعيدة؟ دعبول امشي، لازم نروح المحلة الحرامية وندفعهم ثمن هاي الفعلة. هي شقد ثمنها تقريبا حتى نلزم سعر عليهم؟ يمه ما تقعد راحة، ما تروح، احنا ناس مو شمال طلايب، اقعد استتن. ليش؟ ولك عفو، عشايرنا موجودة وعلى أهبة الاستعداد، هذا فصل بجملة، لأنه إحنا وبكل فخر راح ندق محلة كاملة على بكرة أبيها. مو أنا اللي أستعين بعشيرة، لك بابا أنا أجيب حق بيدي. يلا امشي دعبول امشي. ليش يمه؟ إذا أنت لازم تروح المحلة الحرامية اللي حرقوا بيت أهلك، فأنا لازم أروح أحرق المحلة كلها اللي حرقوا بيتي. أنا جاي وياك، يجبرونك على الموزين، اعتزلت الطلايب قبل 40 سنة وراح يرجعون لها. يا يا ابويا وين هالطلايب؟ وانني دهش ابن شناوة ما راح اترك امي وابنها الاغم بوحدهم. انا جاي، وينك يا توثية؟ مشتاقة لك دي. شنو انتو بيت ابو طبر؟ يلا الى محلة الحرامية. بيت جناوة، المعركة تنادي ونحن لها يا بيت عتوقة. يا محلة الحرامية، يا سلابة، يا هتلية، اجوكم السرسرية والذيابة من تجي تختل الواوية. يا زلوفي لوفي لوفي، ما
شاء الله السرسر يجي حوايل حبانهم رايحين حبان ولكم هذه محلة الحرام يا ابو زلوف وجهك مال كتل ليش تخربه بالبوق زلف مو علي اذا ما خلي الدم للرجب هجوم هجوم اتحرقون بيت موش يا محلة الحرامية اليوم احرقها فوق روسكم اتحرقون بيت موش يا محلة الحرامية اليوم اللي احرقها فوق روسكم يما شني تعمست وني قلتها شني قبل بس انت بيتش محروق انا هم بيت احترق نجم بيت اللي غارون منك يا طشارة حتى وبيتش محروق يحزنونك هاش بيشن فضحتونا قدام الحرامية ما شافوهم يحرقون شافوهم يتحاسبون ولك دعبون تعال هنا هنا العرق صندق ام النسوان دعوه في العرق يا وتعال حوش امك ولك دعبون الارنب روح شوف شغلك وانت خاتية امشي قدامي خل نحرق المحلة هلا عيوني انت امشي قدامي دروحوا انا راح امشي قدامكم بداعت عتوق الخاطر الحجية توبة بعد ما ندق بيكم والله مو قلت لك راح اسحلك بنص الشارع اخديك تتوسل اسمعني يا ابو زلوف بالشريعة الحرامي يقصون ايده بس تعرف انا ايش راح اقص راح اقص زلوف لا زلفي لا زلفي زلفي خلي اسمعنا ابو زلوف والما عنده زلوف ذيك الصفحة منطقتنا اللي يوصل يمها يبوق منها يعتدي على اي واحد بيها ما تلومون الا نفسكم او هسه اريدكم تسوون توبه نصوحه يلا واحد اثنين ثلاثه توبه بعد توبه بويا عتوقي لا تروح زايد اجيت حرقت المنطقه كلها وقصيت زلف الزلمه لهنا وكافي عاد خويا شلش لا تروح زايد اجيت حرقت المنطقه وقصيت زلف الزلمه لهنا وكافي شنو جاي اسمع ببغاء هنا اها وانا جاي اسمع حس غراب هنا كافي يا معودين عتوقي مثل ما قال ابوك ودهش ابو زلوف غلطان وانت ادبته وقصيت مالته زلف وعفى الله عما زلف رجع له زلفه كن متواضعا عند الفوز عتوقي بويا اه كم هو فايز على ريال مدريد قوم ابو زلف قوم قوم هاك هاي زلفك وخلنا نتصالح ونعلن السلام بين منطقتنا ومنطقتكم وانتم متعمرون بيوتنا واحنا نعمر محلتكم ماكو احلى واجمل من منظر سرسري يتصالح ويا حرامي قبر طمكم السرسرية اجا ووصلوا الابية والذيب من يجي تطفر الواوية لك بابا تحشيش سرسارة مو ياهن كان يضبطها دارة إذا أنت هسه تعلمت أنا سوق بريد مقشمرة عتك تك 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 شكد يتلوم دك دك إذا أنت بطيارتي ترى أنا طير بك علولي داي حلو وهكي وسيلة المطيرتي يشرب ببس بالكتلي لو حششنا تشوش ندير احنا نخلينا الفيل يطير خلينا الصاحي كبسل وين مكبس الصاحي صير اها اها المي دوخ الحارة وما يخبو الجارة امي طشارة تخاف من اللي فارة ايش ليش لا تخبط طيح حلقك شدة بالراسة هو انت ستة وخمسين ولا اشطح ويلك عتوقي هو انت اكبر بوخه ترى كل واحد اسبوعين راسك تظل بداخه ضدك مصعب تعبو اليوم اسويها علاجه انا اللي اتعارك وياه سبع خياطات براته قابل نص ميا الارنب ما سامع بحلولي هو انت كلك شبرين تتمنى تصير بطولي يا جمعه شد الموضوع يا شليش